لامش حتى مثل ابو الفشي اوضاع. الوادم تنشر والوادم تصعد، وانت ابو ذاك اليوم صخم وجهي وانا كل شيء ماكو. وشباب من راح اكمل البث راح اخلي لكم الرابط مال ال page مالتي. الو. مرحبا. مرحبتين، تحياتي الضلعي وصديقي زياد كريم، تحياتي له. مرحبتين، هلا جاسم الخلفي. اخبارك؟ هلا. صار لي هواية متابعتك، عاد ليش ما تصاعدني؟ وصار لي هواية ما ضحك. ايوه بقلب المرغب رجالا بما شيء. ليك هالدوري؟ سود علي، بكيتين علي، صار لك كم سنة متابعتني؟ والله صار هواي، حتى بيوتيوب، حتى ذول اللي جاي خمطون حساباتك وفيديوهاتك أنا متابعتهم. يا بعد قلبي، ومجاعيصة ومزازينة وخباشيقة وباطاته كلها. فديت قلبك أنا. يسلموا. منين انتي؟ أنا حلاوية. ابويا هود الحل انا اشتاقيت ودوريها او يا يما. ضحكة الفرخة، ويلي يا رب خلطق لك فرخة. اقول ليش تفاحة؟ اقول ليش مسوي؟ دوري. ها وياك. اتمنى روح تصير قملة بقصايبي. شنو؟ تفاحة. وياك. ايش قد عمرك؟ عمر 20. عمرك 16 وجروحي 60، هيدا طمعان حبيك. هيدا طمعان حبيك، هيدا طمعان حبيك، هيدا طمعان حبيك. قال لك جمعة صلاة. حدوري. وياك. عيديها العباس عليش، عيديها. شنية؟ هاي توج قلتيها شنية؟ وياك اسمعك. لا من قلت لك هاي ايش قلت؟ عيديها عيديها بروحها، ليش عيديها؟ يا سنية. وانا جاي عيديها، اريد اشوف من بعيد يا يما. والله حدوري انا متابعتك من زمان، واتمنى كل ما تفتح البث تصعدني. ان شاء الله صعدك بالدنيا والاخرة. ادري مثلا انا موظف، مثلا انا ابو جوازات، مثلا انا صعدك للجنة، مثلا انا شيني سزز مزز. صدق حدوري، عود انت من الساعة ليش ما رديت على هذا السمين يلي يحكي على البنات العراقيات، يقول والله ذنيته احلى من العراقيات؟ ليش يما احنا العراقيات؟ لا هذول جماعة الملخ. ما اريد واحد يحكي على واحد، كلكم اصدقائي وكلكم جماعتي، بيغلط علي على راسي. اي لعد هو ليش؟ لعد هو ليش يحكي؟ مالك حاية بلا خبر، لا تبي طار الا خبر. لا ما اقبل الغيرة يا اخي، الغيرة شنو؟ غيرة عراقية، ما اقبل على العراقية. هو هم عراقي، مالك لا تسوين طائفية. يلعد والله، العتوة والله راح هناك، العتوة والله راح هناك ببيت الدولة الأجنبية يحكي عن العراقيات، لا ما نسمح له والله. هذا كافي. على كيفك والله، هو قال راح اسوي لك القناة مالتك، كيفت انت ما صدقت. عمي لا تبي طار كانت الفاهية، لا تسوي المشاركة، لا تسوي النقدات، لا تسوي التعليقات. والله يا حدوري ما اعرف، والنبي ما اعرف. اقول لك تحياتي الحيدر خراب ابوي، الف تحية لاخوي وصديقي حيدر خرابه وصديقه زياد كريم، واعطيك تحية خاصة زياد كريم وهو حيدر خرابه بساعة. اقول لك حدوري، وين هذا اللي تشرب مي؟ ها دبه؟ اي هسيبها لك شوي. منورين شباب بنات. خطي راح يدور على الدبة مالته. صديق كذي افا يا شنو هذا؟ علي اجيب لك كتاب. هذا شنو؟ الجيزر كله شلحته منك. شنو هاي؟ الجيزر مال شلحته وجبته لك. قول. سايب لك. هذا وش شنو جبته؟ هذا شو؟ ولج جبت لك الجيزر كله. الجيزر. انا ما قلت لك هذا الجيزر. الجيزر هذا اللي تشربه مي احمر. انا شيء بك. خرب والله ما تضحك. سايب لك. شنو كل شيء تجيب لي؟ اقعد اقعد، خلينا نسولف. كل شيء تجيب لي ما اريد. خلنا نرد البشارة، لا مو تتعارك وياي انه. خلنا اودي وارد. خرب سناي. اقول لك ذبح وجع ماي وشاي للمتابعين بسرعة. ما ياكل شاي. تدلل هسه. ايه من عيناي عيناي تدلل. ايه شنو تجربون؟ من الحلا؟ اني حلاوية، اني اللي صاعدة هسه، اني حلاوية. منورين منورين كلكم، بس أنا أولكم. إي هذا إي هذا. ها فدوى لقلبك عيوني، ما أعرف شنو اسمك بالإنجليزي. أقول لك عيوني حدوري تفضل. شاي ماي للمتابعين اعطيتي يا لا؟ اعطيتهم. إي اعطيتهم عصير. عصير ما ولك الليل هذا ولك يردون سوائل كثيرين كيف شاي هاي. ليز كله لك علي أنا يعني فاتحة قهوة. فوش شو اسمه أنا اسمع السولة الدلع مالتي اللقب. أقول والله هاي مال عسولة مال ما أدري شو يسمونها، سولف فيها على يدك يعني من الطبيلة الغابة. لا إذا خطبوك وعرستي شو يصير لك عسولة cute؟ لا حدوري ذا الحساب مالتي اسمه عسولة وكذا، يعني اللقب كلها تعرفني اسم عسولة. اي يما اي خطية كلهم يعرفونك بالمطبخ وبالحمام وبالصالة عسولة cute. دهر كان. wow حدوري تسبيك يعني او شنو هذا؟ شباب الله خايبة كلتيني بلسانك. لا والله كول عباس شوف الرشاش بيمني. شباب يما خوفتني. تحياتي لكم او تحياتي الكل اللي يتابعوني. شباب ترى انا لا اعرف اقرا او لا اعرف اكتب، اتمنى من اللي يراسلوني على الخاص او يراسلوني على فد شيء يدزون لي بصمة. اللي يدز لي كتابه ما راح اجاوبه، لا يزعل، لان انا الكتابة ما اعرف لها، اشوفها واعبرها. فاللي يحب يراسلني ويحب يتابعني اقول ما تحاكينهم هم هنا بالتعليقات. حدوري جاي يقلدون على الصوت، يقول شنو هذا الصوت ما حلو. لا نعمة الله، نعم كل شوان ما عندها صوت، خذها والفرخة هسه قالت ابو حام. نعمة الله هسه مو لاقينها صوت هيك ناشف نسولف وياكم. اقول لك عسولة. ها؟ يعني عمرك 20؟ اي والله عمرك 20. انت وين بالحلة؟ اشتندل بالحلة. بالحلة ادري وين بالحلة يعني ايش تندل فيها انت؟ واهله. تحياتي لاهل الحلة واقطع السايد لاهل الحلة واحلى ورقة اول. اقول لك شلونهم اهلنا بالحله؟ تمام الحمد لله يسلمون عليك. شباب بعد برمضان راح اسوي مسابقة، الماء معريش اشوف له مرة، الماء مكبل اشوف له مرة هنا بالبث مالتي. خوش منا وغاد راح اسويها يومية حلقة ويوميا نزوج لنا واحد بالبث المباشر. خوش عسول اشوف لك ريل. ابا عسولة. شباب شوية اسمعك. شباب شوية وراح انزل لكم الرابط مال ال page مالتي على مود يومية افتح البث بال page مالتي. خوش تحياتي لاحمد اخوي العلم. تحياتي لاحمد ابو تحياتي لك حمود الغالي. عسولة قري لها التعليقات، ما عنده 7 ملايين. من وين؟ من الحلة. أنا من شارع 60. يقولوا لي قري له التعليقات، خطيه ما دا يقرا، ما دا يعرف يقرا. اي هسه انا راح اقرا لك. ايه شباب ترى والعباس ما اعرف اقرا، وروح جدي وروح عمي وروح حايشتنا وفروخه. انا راح اقرا عمو حق هذا النعش الصاعد وياي. شوفوا هذا النعش الصاعد وياي. انا احلف بيك. يا انا ما اعرف اقرا، ما اعرف اقرا، واللي يحكي وياي على الخاص واص يحكي لي بصمة. واتمنى من الشباب ما يتجاوزون على البنات بالتعليق. خايبة دوفي لا هكش بالدبه وياي تسولفين الوادم. على كيفك، ايش بيك؟ ايش بيك؟ اتمنى من الشباب اللي بالتعليق خل نسولف. يلا سالف يلا. اتمنى من الشباب اللي اتزوج بالبث انا. طيب خلنا نسولف. يقول خرب ما تبعك. عمي نزلي، روح نزلي هسه اريد اسولف. تقول دي ويركض وراها ديك. واقفي شباب فدوى روح لكم.